السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله بغيت نتقاسم معكم واحد المعلومة تتوقع لمجموعة ديال الناس. هاد الصباح جاب لي واحد السيد وقعات ليه على التليفون ديالو، كنديرو في ال charge، بايت في ال charge، الصباح تيجي باغي يشعل التليفون ما بغاش يتشارجا، ما تيبغيش يتشارجا ليه. وهي العملية بسيطة، كيصحابو دابا واش واقع ليه شي مشكل في ال connecteur ولا في ال batterie ولا في الاخر ال chargeur ديالو. المهم ما بغاش يديماري، اللي تنديرو ما تيبغيش يديماري التليفون، ما تيدوز ليش la charge. وهي العملية بسيطة وتتوقع لمجموعة ديال الناس. وباش نعالجوا هذا المشكل الحل بسيط، هو غادي نوريكم على هاد البوطونه هادي وهاد ديال الزيادة والنقصان، تنوركو عليهم كاملين بثلاثة في خطره واحدة حتى تيطفى التليفون وتيشعل وتدير ليه chargeur راه تيخدم.